سي عادل، اسمح لي. اسمح لي، وانا انت رسلتي راسك. صحيح. غير سي ما غاديش نتهرب من هذا. واش لقيتوا الرد ولا لا على التاجيل باش نمشيو؟ لا، بلاتي نقول لك. دابا تنهضروا على مشكل ديال البرمجة وتنهضروا القانون. واش دابا تنبرمجوا حيت القانون تيقول ما نراعيوش الفراقي، ما نراعيوش الدراري، ما نراعيوش. وانت قلتي كيفاش كانوا اللعابه في الماتش ديال تطوان، وراه اللعابه راه نقول لك راه ما قادش يزيد باش واقفين هذوك اللعابه، راه يبدل ليك المساج ولا هذا ال muscle هذا. القانون تيعرف ال muscle، راه غنطردقوا لهم هذوك ال muscle اللي بقينا عاد باش نوقفوهم. دير ليه ال cryo، جيبو. ولكن راه البرمجة عندها قوانين. تطبقها. بلاتي نقول القانون، غندخل معاك حتى في هذا القانون. واش القانون دار باش يحمي اللاعب ونزيدوا ونطوروا كرة القدم، ولا باش نديروا غير نطبقوا القانون؟ القانون الا ما غيحميش الرجاء اش غندير به انايا؟ ولكن كاين اكراهات السي عزيز عند البرمجة. غير بلاتي. فهمتي، غتكلم على اكراهات الرجاء وغتكلم على اكراهات البرمجة. يمكن نسالوا الموسم اللي ما كانش غيتبرمجوا المباريات. بلاتي نقول لك، واش انت تدير كاينين نقول قانون ديال ثلاثة ديال 3 ايام. plus 3 plus 4 plus 2. لاعب في المغرب plus 2. واخا. لاعب خارج المغرب plus 3. مزيان. انا تنقول لك ما بقاتش بعدا، لانه فراسك بانه ال décalage توصلنا من الكاف بان المقابلة ديال باماكو مع مالي تافونسات ساعتين. اذا هذا خرق للقانون، ما خصناش نلعبوا هذا الماتش هذا. يعني ما بقاتش ذاك الوقت اللي كان عندنا ديال. لا، القانون اللي صيفط لي السي بالقشور كيقول بان فاش كتكون لاعب في المغرب، دابا انت لاعب مع المحمدية السبت، plus 3 plus 2، ما كاينش plus 3 لانك لاعب في المغرب. وانا مسافر غادي. واخا مسافر. عندي vol. واخا مسافر plus 2. ما نسافرش واقيلا. ما يمشيوش. donc الرجاء ما تمشيش لل Champions League الا ما كانتش هاد العصبة اللي غادي تعاونني ولا هاد المنظومه. وانت نائب الرئيس. ودابا دابا هو نائب الرئيس. انا غادي دابا كتكلم على مؤسسة سي عزيز اللي انت ماشي كتسير فيها، كتاخذ فيها قرارات. انا ما خديت حتى شي قرار. ولكن نائب الرئيس شكون خدا؟ اذا ماشي اسمع بلاتي. نقول لك انا فعلا رئيس النائب الاول ديال رئيس العصبه، ما عمرني قلت شي قرار، ما عمرني اتخذت شي قرار. كنت شاور لي انا غادي نصيفط الرجاء، انا كتهمني الرجاء، ما كتهمني لا عصبه ولا حتى شي حاجة. شي حاجة غاد الرجاء ما عنديش. الا انا رئيس، انا من هذه البلاصة استقيل من هذه العصبة. انا تنقولها لك، ما بقيتش نائب ديال العصبة الاحترافية النائب الاول. شي حاجة ما غتخدمش الرجاء، هي الرجاء اللي كتهمني. الا كان انا غادي تضرب مصالح الرجاء، ولا كنت انا غادي نكون نعيش التناقض انني انا كندد ولا كان je critique، كنتقد البرمجة، وان normalement censé نكون انا هو المبرمج. انا من المنبر ديالكم هذه راديو مارس استقيل من منصبي بالعصبة كنائب الاول ديال رئيس العصبة. واش هذا كيعني بان كان الضرر بالنسبة لك الدخول اكثر من الاستفادة ديال الفريق؟ اشنو استفدت انايا؟ انا دخلت، انا اول ما واحد كان تيقول خاصني باش يكون نقربوا الدوائر نقاو، ولكن الرجاء ما استفدت والو. انا اللي تيهمني هي الرجاء. انا دخلت العصبة على ود الرجاء، الرجاء ما استفداتش، بسلامه. استقيل من منصبي كنائب اول من العصبة الاحترافية. d'accord، اذا باقي المسالة على التحكيم. التحكيم.